إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، اليوم 24 في شهر 5 2025. مرحبا بكم في الجولة في السوق ديال إموزار كندر مع الدلالة. شكرا الخوت على التفاعل ديالكم والاشتراك ديالكم والتعاليق ديالكم. شكرا لكم بزاف على التفاعل اللي تفاعلتوا مع الفيديو السابق ديال السيمانة الفايته. شكرا بزاف. كما العادة الخوت، انتم كتشوفوا حنا في الدلالة ديال البيكالات، بالاغلبيه اليوم غير البيكالات هما اللي كاينين بالاغلبيه. الى لاحظتوا في هذا السوق هذا بالضبط ديال اليوم كاينين تقريبا غير البيكالات. هانتوما كما كتشوفوا الخوت، ها واحد البون ديال البيكالات، ها هو. ان شاء الله غادي نضربوه بياسه بياسه، ومن بعد ان شاء الله نكملوا الجولة في السوق، يعني ونشوفوا بوينات اخرين الى كاينين. مرحبا بكم الاخوان. 625 درهم الدلالة، راه كما كتشوفوا هي مفتوحة للجميع. واي واحد غيسولني يقول لي واش من حقي حتى انا نزيد في هاد الاخر، من حقك اخويا تزيد. اي واحد اخويا اللي حاضر في هاد الدلالة من حقه يزيد. هذه معلومة جديدة، يعني باش شحال من واحد كيسولني واش من حقنا نزيدو في الدلالة، راه من حقك اخويا. اعطيني الدومي شحال كيلعب يعطيني ثلاثة لا دوزة اللي وديك اخويا عادي. هذاك الشيء اللي عندكم فريد. الساروت نعطولك؟ مازال هذا الساروت شحال خارج؟ ثلاثة خلي اخويا دوزة اللي اخويا حمد. لا لا ديالي ديال الرجال. دوزة كاع ما دوز. اعطي هذيك يمينك، اعطي هذيك يمينك، هذيك يمينك المدير، اعطي هذيك. هذه هي الثانية زعما هذيك باش هذه هي اللي تجيب هذه باش الربحه ولي شو انا مشيت انا بحالي، انت دابا ما هي المسائل ديالي عندي. السلام عليكم. انا المهم انا تقلب عليك نعطيك التفاصيل اخي فريد عاد نمشي. المهم الاخوان، راه الدلالة راه بدات كما كتشوفوا 400 درهم الاخرى، يعني هما لاننا في الراس ديال البيكالات. انا غادي نحاول نقرب من البياسه، لان غادي نضرب بياسه بياسه، نشوفوا ان شاء الله شحال باش غادي تمشي كل بياسه، شحال باش غتمشي. مرحبا بكم الاخوان، معلومات جداد باش تشوفوا البيكالات يعني شحال باش كيمشيو بياسه بياسه. الله يسعدك الله يربحها. 9000 واحد، 9000 جوج، 9000. خلص جرها يا صغير، طيح جرها. واخا هذيك الاخوت ما بيناش بزاف، مشات ب 450 درهم. دابا هذوك البيكالات بربعه صغار، هذوك غيضربوا بربعه، ومعاهم واحد الكرسي، واحد سلوم صغير. نشوفوا الخوت شحال باش غيمشيو ربعه ديال البيكالات صغار وسلوم. أربعة البياسات والسلوم. دول كيقول هو اللي كيقول 10000 ريال. كاين 11 12. 600 درهم الخوت باش اللي واصله دابا، والدلالة مازال مفتوحة من طبيعة الحال. 1 2 12 انا وياك 9 4 وسلوم 12 12 12 12 12. أربعة البيكالات صغار وسلوم ب 600 درهم. 8001 8000 2 8000 8500 9000 9000 9000 9000. هادوك طاحوا 9000. الخوت دوك الصغار، وانتم كتشوفوا هادي. 9000 1 9000 2 9000، الله يسعدو الله يربحو، 9000 1. 450 درهم، والدلالة مازال مفتوحة ديما للجميع. اخر دوره، 9000 1 9000 2 9000 3، جرى خويا راه راجل. اخوان كما شفتوا هذيك طاحت 450 درهم. نشوفوا الاخرى، بياسه الاخرى. ال trottinette اخويا، ها الساروس ديالها راه فيها غادي راه. trottinette بال chargeur بساروتها شاعله. شاعله. هما الاخوان معنا، نشوفوا شحال باش غتمشي. ها ال chargeur الاول كيقول في ال trottinette، الاول كيقول اخرج باش تدي، الاول كيقول 8000 ريال، 9000 ريال، 10000 ريال، 10000، 10000 ابساروت ها هي خدامه. 500 درهم. 10000 ها ال contact. دلالة مفتوحة للجميع. 10000 10000 10000 1 10000 2 10000، اريد اخويا 1 2 10000، اخر دوره او بيتيطا trottinette خدامه، 10000 10000 1 10000 10 و500 10 و500، 11000 ريال، 11، فرقوا راسكم، 11. 550 درهم الخوت. 11 11 11 11 11 11 11 11 1 11 2 11 1 2 11، اخر دوره، 11 1 11 2 11، انا معكم 3. trottinette الخوت طاحت ب 550 درهم، غير من الناس اللي ما كيعرفوش بالريال، داكشي علاش انا كنعاود لكم بالدرهم. نشوفوا هاد البياسه هادي ان شاء الله، هاد البيكالا، شوفوا شحال باش غتمشي. كما كتشوفوا البياسه هي ناضيه، ما خاصها حتى حاجه. مشات هذيك 11 دغيا تيطيحوا اخويا، مشينا غنتقاوموا جينا. ايوا واش من دغيا كيطيحوا كاع؟ لا سريع انت لا. نوب. والو ما سريعش، اصلوا على النبي، هادي راه ثقيلة، اجيو تهزوها كاع. ثقيلة؟ ثقيلة. راه ما ثقيلة ما والو الخوت، راه غير هو غير كيضحك، فهمتي؟ راه غير كيضحك معاهم، راه ما ثقيلة ما والو، بالعكس راه خاصو. 11 11000 ريال، 11000 ريال. ها هي ب 550 درهم حتى هي. ثقيلة ياك؟ 11، ثقيلة، مصابه من الشعب ديالك، والبسكليت خفيفة تهزها غير بيد وحده. 11 11 11 11 11، عند من 11 عندك 11 11 11 11 11 11 11، نديروا هذه زوينة عجبتني، 11 و500. راك تما زير هكاك. 11 و500 زير. 12000 ريال، 12000. ها هي واصله 600 درهم الخوت. رجع اللور ما تزيدش، ورجع اللور خلينا نشوفوا. 12 12 و500 12 و500 زوينة، 12 و500 12 و500 1 12 و500 2 12 و500 1 2 12 و500، اخر دوره، 12 و500 1. 625 درهم الخوت. 12 و500 1 13 13 13 13 13 13. 650 درهم. 13 13 13 13 13 مليح، 13 13 13 13 1 13 2 13 من هو جداد، 13 1 ما عندك ما تصير، غير ركب وزيد، 13 1 13 2 13 1 2 13 3، دوز اخويا عزيز. كما شفتوا الخوت، هذه طاحت ب 650 درهم. نشوفوا بياسه الاخرى عاوتاني شحال باش غطيح. مرحبا بكم الاخوان. توجه تمام، الاول كيقول هنايا. كما كتشوفوا البياسه الاخرى الخوت هي هذه، هي غتفتح لها الدلالة ديالها حتى هي، نشوفوا شحال باش غتمشي. كما كتشوفوا قدامكم البياسه ها هي ناضيه حتى هي. 6000 6000 6000 6000 6000 6000 6000. 6500. 300 درهم الخوت. دير هذيك على 7000 7000 7000. 350 درهم. جوجوها لديك 7000 7000 7000 الله يحفظك. 7000 7000 7000 7000 7000 9 9 7001 7002 9 9 ثلاثة سواك. 7001 7002 7500 7500 7500 7500 7500 7500 7500 7500 رطيها عليكم ب 10000 ريال البيسكليت. 7500 7501 7502 7500 1 2 7500 على مولاها. انا وياك. واحد لا. مازال ما شفتو. 7500 1. مازال ما شفتو. 7500 2 7500 3. 50 درهم الصبر وما كما شفتوا الخوت، هذه طاحت ب 325 درهم باش طاحت. نشوفوا البياسه الاخرى الخوت شحال باش تطيح. تا وليتي عدو دابا، انت ما بقيتيش صح. لا معيار عندنا هنا، أنا عندي معيار. 3 3. هذه فين ال guidon ديال ال coussin ديال؟ هادو بلا كوسانات جوج. شوفوا الاخوان، هادو ما عندهمش الكوسانات. بلا كوسانات. غادي تضربوا بجوج حيت ما عندهمش الكوسانات. الاول كيقول غير الكوسانات اللي خاصهم. نشوفوا شحال باش يمشيو بجوج بهم. 10500 10500 10500. 525 درهم بجوج واصلين. 11 11، لا غير صح، 11 11 11 11. 550 درهم. 11 500 11 500 11 500 11 500 11 525 درهم 500. الله يربحو، 11 500. 575 درهم. 11 500 1 2 11 500 1 2. عندي اخويا انا اللي ديت. 575 درهم الخوت باش طاحوا بجوج بهم، ما عندهمش الكوسانات، غير الكوسانات اللي خاصهم، طاحوا ب 575. الاول كيقول اخويا انايا. هاد الزرقاء الخوت، نشوفوا شحال باش غتمشي حتى هي. كيقول 6000 ريال. كما كتشوفوا راه نقيه، غير صافي، غير صافي، جروا ركب. 7000 ريال، 7000 7000 11500. 350 درهم الخوت باش بدات الدلاله ديالها. 7000 1 7000 2 7000 1 2 7000 7500 7500 7500. 375 درهم. 7500. دابا الدراري كيخرجوا من القرايه كيبداو 7500 7500 7500 1 7500 2 7500 1 2 7500، اخر دور، 7500 1 7500 2 7500 1 2 7500، اخر دوره، 7500 1 7500 2 7500. على من هذيك؟ على من؟ ياباني. انا معك الياباني. كلكم معايا، دير لها 8000. 8000. 400 درهم الخوت، الدلاله مازال مفتوحه فيها. 8000 8000 8000 8000. قلت لهم تما علي عليا. 8000 8000. مرحبا بكم، الف مرحبا الخوت. الجوله ديال اليوم ونشوفوا الحصيله ديال اليوم ان شاء الله. 8000 جوج 8500 8500. الياباني ترفع عليها. 425 درهم. هادشي عندي اخويا. انت معايا اخويا. وكاين الخطيه، 8500 8500 8500 1 8500 جوج 8500 1 جوج 8500 3. 425 درهم الخوت باش طاحت. كنبيعو ونشريو، راه تشاورنا معاك وتشاورتي مع صاحبك. باقي ما تشوفش انا وياك. 8500 9000 ريال 9000. عفوا، ردوها الخوت، وصلت دابا 450 درهم. 9000 اصاحبي، راه شوف خويا، راه هو المزايدي ديالك، راه هو المزايدي ديالك، ماشي 9000 9000 9000 1 9000 جوج 9000 1 جوج 9000، اخر دوره، 9000 1 9000 جوج 9000، دخل معاك هذاك الراجل. مرحبا، سالو قال لك عطيه بيكانتو. 3. طاحت الخوت ب 450 درهم. مغربي كون هضره معاك. نشوفوا دابا هاد الحمراء هادي، نشوفوا شحال باش تمشي. راه نقا تبارك الله، راه نقيه، ماشي زعما تقولوا. نتوما كتشوفوا بعينيكم كلشي. اخويا الاول كيقول هنايا. درت 7500، الأول درت كيقول. 8000 وبقى جاب علاش ما يطيحش؟ تهضرش معاه كاع. زيادة علاش ما يطيحش؟ وغير خليه عبد الله، والله الا كيقلب على الصداع. هضر مع اللي يطيح، زعما سير عند هذا اللي يطيح، هذا يصور منه. هي البسباس الخوت هذه غادي اش تبدا غيصور الدلالة منه اللي ديالها. يطيح؟ نشوفوها راه نقية انت ولا تبارك الله. غير كاع. هذه وسير راه اللي اصاحبي، بغا هذا سير بياسات اصاحبي. يكسبوهم، راه بحال هكا يقدر ياخذ بياسه نقية راه شي نهار نسكت. وبثمن مناسب. هانتوما كتشوفوا كلشي بعينيكم. كنهضر معاك. ومرحبا ولا خو عبد الله بالجميع. تنسكتوا القلب غير بالبارد. قلب الابيض. اخويا الاول كيقول انا الاول كيقول حشومه كاع، البسكليت يطيح عليكم ب 10000 ريال. لو ما بغاوش يشريو ما بغاوش. 7500 عندك. 8000 مالك؟ 8000 ريال. 500. 8500. انا معاك يا هشام. 425 درهم. ضربوا الروايد انا عندي بوحدهم. الصغار نضربهم امهم الكيدونات بوحدهم. 500 خفيفة، 8500، 8500 ما خرج، راه عارفينه ما خرج، راه غير منين دلالة انا عارفه ما خرج. 8500، 8500، 8500، 9000 ريال، 9000 غتخليوها صحيحه، 9000. 450 درهم الخوت واصله هاد 10000 كي الصغيرة كي البياسه. الكبيره، والصغار مشاو غير ب 12 ب 4. الله 13. غير عندكم هنايا باش ديروا حسابكم. ثبت راسك. كنقولوا 9000 ريال، 9000، 9000، واخا تضربهم رويضه رويضه، خلينا 9000، 9000، 9000، 9000، 9000، 9000، 9000 واحد، 9000 جوج، 9000. شكون زاد عندنا؟ واحد جوج 9000، واحد جوج 9000. على من 9000 هذه؟ اخر دوره، 9000 واحد، 9000 جوج، 9000 واحد جوج 9000. ماشي قلب الكوبري والزمان. فين هي؟ فين هي؟ راه ما شتيهاش انت، راه ما شتيهاش بوجهها. واحد جوج 9000. هاك شوف. ثلاثة هاكا خويا، هاكا الله يسخر. كما شفتوا الخوت هذه طاحت ب 450 درهم ونقا تبارك الله. اليمين ولا راه نقية هانتوما كما كتشوفوا. راه 9000 اخويا. نشوفوا هادي مولات هاد الرسول هادي، نشوفوا شحال باش تمشي. مونتيسو. كيقول هنا خويا الاول كيقول 9000 ريال. الاول كيقول لا. الاول كيقول 7000 ريال. دابا نمشي. 7000. بدات ب 350 درهم الخوت. 7000، 7000، 7000، 7000، 7000، 7000 واحد، 7000 جوج، 7000، وراه ضرب الباقية ما تخرج، كضربها بياسه بياسه وما تخرج، مالكم اصاحبي؟ لكم راه طايحين 150000 ريال اصاحبي، 15 البيكاله راه 500 درهم البيكاله. 7000 واحد، 7000 جوج، 7000 واحد جوج، 7000 واحد جوج، 7000. ابو قادر، ابو قادر، خلينا نخدموا نخدموا، الله يرحم باك، راه حنا شحفنا. واحد جوج 7000، 7000 واحد، 7000 جوج، 7000 ثلاثة، جرب كويس. باش خرج باش دا 350 درهم. 9000 ريال. ها هي البيكالا كما كتشوفوا الخوت. الله يسخر. صباغه نقية، داكشي كلشي نتبعك انا نقي. كاع تابعه، ما بقاش نتبعك انا. عطيني 7000، اش الفرق بما تاع؟ خويا البياس على الله الكريم، البياس على الله الكريم. الاول كيقول 6500، 6500. 325 درهم حتى هي باش بدات، تقريبا كيبداو بنفس الثمن شي على شي. 7000 ريال، 7000، 7000، 7000. 350 درهم. 7000، 7000، 7000، 7000، 7000، 7000 واحد، 7000 جوج، 7000 واحد جوج، 7000. ديروا 500. 7500، 7500، 7500. 375 درهم. 7500، 7500، 7500، 7500 واحد، 7500 جوج، 7500 واحد جوج، 7500 واحد جوج، ثلاثة. انتم شفتوا الخوت البيكالات، يعني غير هما اللي موجودين في السوق. كما شفتوا هاد البياسات اللي مشاو، هاد البون ديال البيكالات مشى بياسه بياسه، راكم شفتوا كلشي. والسوق راه ماشي عامر بزاف، يعني ما عرفت شنو هو السبب ديال اليوم حتى على ما عمرش السوق، يعني كاينه البركة ولكن يعني بنادم ما كاينش. هانتوما كتشوفوا الخوت، مرحبا بكم في هذه الجولة الصغيره. الا وصلتي حتى لهاد المرحلة هادي واستفدتي، خلينا واحد ال abonné ديالك، واحد التعليق، وشكرا لكم بزاف الخوت. كما كتشوفوا قلت لكم راه السوق خاوي، يعني ما عمرش بزاف، يعني بنادم ما كاينش. هانتوما كتشوفوا الخوت اللي عقل على هاد البلاصة هذيك كتكون، ولكن بالاغلبيه اليوم دخلوا البيكالات على الجاد. خليكم الخوت معنا نشوفوا bon اخر. هانتوما الاخوان، هانتوما كتشوفوا البيكالات تبارك الله كي دايرين اليوم. بالاغلبيه البيكالات داخلين على الجهد الخوت، ولكن بالنسبة لهاد ال bon هذا الخوت لاحظوا مزيان، طالب 9 ديال الملايين اللي طالب بالبيكالات بكل شيء، ولكن حنا تقريبا خدينا غير الشرويط والرقيق والصباط ب2,050,000 ريال. ها هو الرقيق الخوت، يعني من البيكالات لهنا. زيد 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 هادشي كامل فاش كتشوفوا، ومازال السلعة هانتوما تشوفوا غادي ننزلوها ب2,050,000 ريال اللي هي 22,500 درهم. السلعة هي ديال الخوت بلا داكشي اللي مازال ما نزل. فيها الكمية ديال الشرويط يعني بزاف، يعني كثير فيها الشرويط. والرقيق كما كتشوفوا هو هذا الخوت، غير باش نبين لكم الرقيق اللي في هذا ال bon هذا هو هذا. وهادشي اللي في هاد الكراطن راه ماشي يعني راه مخلط، راه كاين غير شوية ديال المواعن هما اللي كاينين ديال الكوزينة. يعني كما قلت لكم الخوت بكل شيء، بالتروتينيتات بالبيكالات طالب 9 الملايين، ولكن يعني بعنا غير الرقيق والشرويط والصباط ب2,050,000 ريال اللي هي 22,500 درهم. كما كتشوفوا الخوت السلعة هي هذه. هو غادي يحل لينا باش غادي ننزلوا الشرويط وتشوفوا الكمية ديال الشرويط اللي هي كثيرة. هي اللي كتفرض راسك، والله الا هي اللي كتفرض بالله. والله ما عندكش فلوس ولا لا شافوا. نعاودوا نشوفوا الخوت هادشي واش غيدلل ولا غيتضرب طويل، يعني واش غادي يدلل عاود كما العادة ولا غادي تضرب طويل يديه واحد او جوج او المهم. انتم معنا الاخوان راه من البيكالات، ملي. هانتوما الخوت، ها الشرويط ها هو كما كتشوفوا، الشرويط كينزل باش تشوفوا الكمية الكثيرة ديال الشرويط اللي كاينه، والرقيق اللي هي 22500 درهم. مرحبا بالجميع الخوت. يعني غير الشرويط غادي تبيع فيه عامين وانت كتبيع. الصوندا، الصوندا سعيد. من الفكرات لهنا ياك؟ خلي لا دخلتي بشكيطه، خليها في 4 الليل. انا نعطي 10000 درهم نقول سير بحالك. لا المعاش لا داخلين بشكيطه. ماشي الهجوي. درتو دغيا تحتري فيها مزيان. ايوا راه انت ولا واحد اخر. اللي وصل الخوت لهاد المرحلة هذه ما ينساناش بواحد الاشتراك ديالو، بواحد التعليق، بواحد like. شكرا لكم بزاف الخوت بدون استثناء. مرحبا بكم في قناتكم لهوات 24، دائما ترحب بكم. كما شفتوا الخوت، هذا هو الشرويط، يعني راه مخلط، راه فيه القوداس، فيه المهم فيه الصباط، فيه الشرويط، فيه من البيكالات. راهم كما كتشوفوا هادشي كامل كامل شرويط. بيعلو غير بيعلو. يعني هادشي راه مدبوز، يعني في السيكان وفي الكراطن كاين واحد الكمية كبيرة ديال الشرويطه الخوت، وهو مازال في هاد الجهة هادي كما كتشوفوا في السيكان. يعني هادشي كما كتشوفوا كامل بالشرويط بداك الرقيق كامل. راه كثير داكشي، كثير داكشي. 22500 درهم. شوفوا دابا تقريبا الخوت واش هادشي غادي يمشي، يعني غادي يدلل الشرويط والرقيق ولا غادي تضرب طويل، يعني كما قلت لكم كامل. كما سمعتوا الخوت، هذا قال لهم غادي يلبسوا من هنا حتى الخنيفره. اسمع لي يا صاحبي. هيا السلعة الخوت كما كتشوفوا الرقيق راه كاين نقا. راجل على البطولة هو حافظ معنا هنا. الشرويط راه تعزل بوحدو، ولكن يعني ما كما قلت لكم يعني فيه سفهوا عليه، يقدر غادي يديه واحد. كما قلت لكم الخوت، يعني بداو الدلالة ولكن يعني سفهوا، ودابا غادي يخرج به واحد، اللي غادي يخرج به يعني تضرب طويل، غادي يخرج به واحد، يعني واحد اللي غادي يديها الخوت. كما شفتوا الخوت، داك البون كما قلت لكم هو اللي كاين، يعني داه واحد هو اللي داه، يعني معاش الدراري الاخرين، يعني داه بوحدو غيسقطوا. مرحبا بكم الخوت في هذه الجولة الصغيرة اللي بقات آخر جولة في هذا الفيديو هذا. وداكشي اللي كاين، الحصيلة ديال اليوم الخوت هانتوما شفتوه. ومرحبا بالجميع. وإلا استفدتي اخويا خلي لنا واحد التعليق ديالك، واحد الاشتراك، فضلا وليس امرا. انتم الخوت السوق كما قلت لكم راه خاوي، يعني ما كاينش بنادم بزاف، وبالاغلبيه بيكالات اللي كما قلت لكم هما اللي داخلين اليوم بالاكثريه. عطينا 6000 خمسة، ها هما واحد قالت عليه السيد خمسة. شحال عطيتي؟ لا خمسة. غامران، واش كيما كنغامروا حتى حنا؟ غامر ولا غادر؟ غامر كيما كنغامروا. شفنا البريزيان عند هذا. كل حاجة 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم، 100 درهم. مرحبا بالجميع، قناتكم الهواة 24 ترحب بكم. مرحبا بكم في القناة اللي كتجيب لكم دائما جديد ومعلومات جداد ودلالة جديدة اللي كتدور في السوق. مرحبا بكم الخوت. نعاود نذكركم باللي اليوم السبت إموزار كندر. دائما الخوت في السبت، في السوق السبت إموزار كندر من طبيعة الحال دائما الأغلبية هو اللي كندوز معكم. ودابا الخوت خليكم مع الفيديو حتى الاخر. شكرا لكم، نخليكم مع الفيديو الاخوان، والله يعاونكم الاخوان حتى الفيديو الجاي ان شاء الله ونتلاقاو. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. انتم الخوت راه البيكالات قلت لكم هما اللي موجودين، راه كاين واحد الكمية ديال البيكالات تبارك الله اليوم. شوف شوف اللي يحسن هنا شي حاجة غتبقى غير راه هو اللي يستنيها هنا غادي يمشي وراه فيها الملك. واللي عنده شي سؤال الخوت فمرحبا به، يتفضل بدون تردد. راه كنجاوب على اي واحد سول، راني كنجاوب، راه ما كنخلي حتى واحد، يعني كل واحد سول راني كنجاوبو. اللي عنده شي سؤال فمرحبا به، الف مرحبا. يلا الاخوان خليت لكم الراحة، نهاركم مبروك والله يعاونكم. انا زعما شي زوز لا عطاني شي رياليه ناكلو انا وياك في العيون. دير الحال عطية قويشه.